حواوشي الرفاعي بتاع القاهرة فتح في اسكندرية وعامل شوية عروض جبارة. تفتكروا العروض دي هتأثر على الجودة ولا لا؟ مكانه في العصافرة على البحر، مكان فندق الوردة البيضاء. طلبنا عرض الصحاب وعرض ميكس تركي، وهنشوف مع بعض هو علينا ولا ما علينا. ما تنساش تعمل لايك وفولو وتدعي لاخواتنا في فلسطين والسودان. اول حاجة كانت عرض الصحاب، وده كان عبارة عن 2 حواوشي، واحد ميكس لحمة بسطرمة والتاني حواوشي هالبينو، وبيجي معاهم بطاطس وطحينة ومخلل. هنبتدي باول واحد وهو الميكس لحمة بسطرمة. كمية البسطرمة اللي فيه معقولة، والبسطرمة مش مالحة خالص، ومخدوم في اللحمة بصراحة، مليان لدرجة ان مفيش اي حتة عيش فاضية، وعليه شريحة جبنة وفلفل كوبي. اللحمة اللي مستخدمينها بلدي وتتبيلتها بسيطة، اعتقد ان هم مستخدمين بس ملح وفلفل وبهارات لحمة، لان طعم اللحمة باين قوي. ميكس اللحمة مع البسطرمة عجبني جدا، والعيش شارب من دهون اللحمة اللي مش كتير، اللي ما تخلينيش اقول عليه ان هو مدهن، فيتاكل اصلا لوحده حاف. ممكن اديله 8 من 10. كمية البطاطس اللي بتيجي مع العرض يعني معقولة،